الله الرحمن الرحيم. شكرا أستاذ حازم. السيدة الرئيسة والزميلة والصديقة السيد الرئيس المحترم والصديق حكيم شماش، زملاء الأساتذة، زملاء الأعزاء، زملاء البرلمانيين، إخواني أخواتي، أعضاء المجتمع المدني، حقوقيين، مدنيين، باحثين، زملاء أصدقائنا في خارج أرض الوطن. بغيت في البداية نقدم الشكر الجزيل للسيد الرئيس والرئيس على اختيار هذين الموضوعين اللذين يوجدان في صلب بناء مغرب الغد، في صلب بناء مغرب الغد، وكذلك نظرا للظرفية الزمنية المفصلية لمسيرة بلادنا في توطيد أسس أعمدة دولة الحق والقانون. وبالتالي فتميز الظرفية الزمنية يسدي ستارا من المسؤولية والأهمية وروح التجديد على هذين الموضوعين الشائكين الصعبين اللذين لا زال يستأثران برأي العالم بأسره حتى في الدول المتقدمة والدول الديمقراطية، ولكن أكثر من أي وقت مضى في بلد يبني فيه نموذجا ديمقراطيا متميزا في إطار التوافق والتناغم بين جميع مكوناته، وفي مسيرة يقودها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله، والتي أعطتنا صورة مضيئة في جنوب البحر المتوسط وفي الجوار الأورو المتوسطي، رغم التحولات العميقة المتسارعة والتموجات التي تأتينا من العالم العربي من جهة بعد الربيع العربي، ومن العالم الإفريقي والساحل الصحراوي بما يعرفه من تموجات إرهابية تطور الوضع حولنا وتغير طبعا جميع ما كنا نعرفه في الماضي بصفة سريعة جدا. وبالتالي فالرأي العام الوطني كذلك، وتعرفون هذا أكثر مني، يواكب يتابع هذه التطورات المهيكلة التي تهيكل المغرب اليوم وتهيكل الأذهان بالإنترنت واليوتيوب والSMS وأصابعنا التي أصبحت لها قوة خارقة. بمس زر قريب منا يمكن أن نطلع بسرعة فائقة على ما يدور حولنا في العالم من تغيرات مذهلة. كذلك من الأكيد أن أهمية هذا اللقاء كونها تجسد الديمقراطية التشاركية. تعلمون أن الديمقراطية في أزمات متوالية. الديمقراطية ديريكت انتهت، فشلت. تعرف أزمات حتى في الدول الكبيرة إلا الدول الإسكندنافية. الديمقراطية التشاركية والمجتمع المدني أصبحت مهمة جدا، مع أنها بدأت كذلك تعرف تقلبات وأزمات. ما وقع في إيطاليا الآن يتكلمون عن الديمقراطية السائبة ليكيد. الديمقراطية ليكيد، ديك الحزب ديال 5 نجوم ما كيجتمعوا، ما عندهم مقر، فقط التليفون والهاتف والإنترنت، وغير الوضع في إيطاليا، ربع منتخب إيطاليا. وهذا موجود في عدة دول أوروبية وأمريكا اللاتينية، ونحن طبعا نتابع نواكب هذه التحولات، ولكن لدينا تحولات هنا العميقة التي تمت في ظروف جيدة تتسم بروح المسؤولية، بالاستقرار، بالنقاش الصعب جدا. النقاش ما وقع اليوم في مجلسين وبالأمس في مجلسين هو نقاش في ذروة النقاشات، والذي يثقل كاهل الشركاء لأنه ينفتح على المستقبل ويشرح الماضي ويفتته لكي يتمكن من قراءة متأنية لآفاق المستقبل والمشاركة في وضع جنين جديد ستبنى عليه بلادنا مستقبلا. في هذا الإطار طبعا تأتي الآن النقاش الذي لا زال تحت الرماد فيما يتعلق بالجهة وبالانتخابات المحلية، ولكن اسمحوا لي أن أقول أن
القوانين الكبيرة المنظمة فتحت الباب على مصراعيه للمساواة بين الرجل والمرأة. ما بقاش الآن نقول لهم ما كاش القانون. الدستور والقانون يمكن أن أقرأ عليكم ورقة تم تهيئها لي، ولكنني أنا قارئ رديء فيها أرقام حول الدستور، حول قوانين الأحزاب السياسية. تبقى طبعا لا فولونتي، الإرادة الصريحة التي يجب أن تنسلخ عن الخطاب وعن مداعبة ليزيموسيون المشاعر لكي فعلا نعرف ماذا نريد. فإذا كنا أن نريد فعلا المناصفة يمكن تكون تدريجية، ولكن نتفقوا نقولوا نبداو ب 10%، 30%، 40%، 50%، ولكن ما نبغاش نتغنوا بالمناصفة ولدينا الأدوات القانونية لإجراءاتها. وهذا هو الانفصال من بين الخطابات السياسية يمينا ويسارا ووسطا وبين الواقع المعاش. أما احترام المرأة فحدث ولا حرج. يجب أن تبدأ أولا في المنزل مع رفيقة درب الحياة ومع البنات ومع اللواتي يشتغلن ومع المخاطبة في الشارع في المدرسة وفي الجامعة. وما نسمعه في الجامعة اسمحوا لي أنا الجامعي يندى له الجميل من مساومات في الشرف ومن مسائل أخرى أخجل أن أقولها وأنا صائم. وبالتالي الملاحظ الموضوعي للمشهد السياسي والخطاب السياسي في بلادنا لا بد أن يصل بسرعة فائقة إلى أن هناك شيء غريب، هناك انفصام كبير بين الواقع المعاش والخطاب السياسي في جميع المستويات. إذا تمكنا فعلا من تشخيص الوضع بدقة والتحكم في قراراتنا وأجراء ما نريده فعلا في قرارات أنفسنا فعلا، طبعا نقارنه مع ما يقع خارج أرض الوطن، طبعا نقارنه مع الواقع لأن الواقع مختلف من منطقة إلى أخرى، من جهة إلى أخرى، في البوادي، في الصحاري، في الجبال، في قممها، في المدن، في أحزمة المدن، عند ديار الكبارات، عند الارستقراطيين، عند البرجوازيين، هذا هو الشعب. لا بد من كذلك من ان كوفيسيون بونديراسيون يسموه بالفرنسية، ولكن أخذا بعين الاعتبار تشريح شرائح المجتمع وقراءتها والوقوف فعلا على ما نريده نحن أو الذين يسيرون شأننا في أجراء القوانين. يجب أن ينطلق أولا من الواقع، مقارنة الواقع مع ما يقع حولنا في العالم، ونحن نقارن أنفسنا مع كلوب، مع نادي الدول الديمقراطية، لأن الدستور الحالي فرضه علينا وهي مسؤولية جسيمة جدا وصعبة جدا. ولكن قراءة سهلة سطحية في هذا الدستور ترينا، توحي لنا، تظهر لنا أننا فعلا نزلنا في نادي الديمقراطيات الكبيرة في العالم وبالأخص في أوروبا. إذا كل شيء مرتبط بنا. لماذا نريد فعلا الأسئلة التي طرحت؟ أنا مع الأسف لم أرى الورقة المؤطرة لهذا العمل، ولكن أكيد الأسئلة التي طرحتها الأستاذ حازم هي مهمة جدا في تفعيل، في أجراء ما نريده في مشاريع القوانين الآتية وفي الآتي من الأيام. لا بد كذلك من كبح جماح طموحاتنا وبالأخص المناضلات التي أراهم أمامي واللواتي نظرنا منذ القدم إلى أن نصل إلى ما وصلنا إليه، واللواتي أصبحنا شريكا لنا بحكم الدستور والديمقراطية التشاركية والتي صوت على الشعب. لا بد كذلك من كبح جماح طموحاتنا لكي تساير الواقع المعاش في عدة مناطق من بلادنا، وأن يكون التغيير كما نريده طبعا
سريعا إذا أردنا، بطيئا إذا أردنا، بسرعات مختلفة بزر فيتيس إذا لم نتمكن من الوصول إلى قمة مبتغانا. ونفس الشيء يقال بالنسبة للمغاربة خارج أرض الوطن. هذه 10% من السكان، أكثر من 6 ملايين. الأرقام كبيرة جدا في إسبانيا، في فرنسا، في إيطاليا، في ألمانيا، في كندا. وهؤلاء يمتصون باستمرار ما يقع حولهم في البرلمانات، في الرأي العام الوطني الذي يعيشون فيه، في المجتمع المدني، في التعامل مع المستجدات، في مقارعة ومحاججة المعارضات والأغلبيات. وبالتالي يصعب جدا أن نستمر دون أن يكون لهم حضور جسمي وفعلي في الأدوات والآليات التي نضعها الآن لتدبير شؤون بلادنا في المستقبل. من الأكيد كذلك على أن الأسئلة هنا صعبة، وأنا أظن وأقترح أن تكون النقاش في هذا الموضوع أولا يتصف بالصدق، لأنه حاجات صح، لا فيغيتي ريفولوشنير. كذلك تنسجم مع عملنا اليومي على مستوى تدبير الشأن المحلي لأولئك واللواتي يدبرون الشأن المحلي وتفاعلهم مع المجتمع بمختلف شرائحه وبمختلف مستوى فهمه للتطور السريع الذي نعيشه لكي لا يصدم، وبمستوى كذلك وسائل معيشته. كل شيء مرتبط بالوسائل المعيشة. أعطوني أنا ب 30,000 دولار نعطيكم أحسن ديمقراطية، ماشي 100%، ولكن على كل حال يكون مهم. ولكن لا بد من أخذ بعين الاعتبار المستوى المعيشي، أنماط العيش في بلادنا. هناك من لا يطلب الديمقراطية، يطلب الخبز والمدرسة لأبنائه والمستشفى والرابط قبل أن يطلب الديمقراطية. يبقى كذلك على أنه نحن والأحزاب السياسية هي آليات لبيع المستقبل والأمل، لبيع المستقبل والأمل، تسويق المستقبل والأمل. نحن طبعا لدينا ثقة كبيرة وبدأنا بها في أول لقاء جمعنا من مشارب مختلفة على أن لدينا ثقة كبيرة في أنفسنا، وثقة كبيرة في بلدنا، وثقة كبيرة في مستقبلنا، وثقة كبيرة في ملكنا. وأننا نريد أن نحرر القوة الخامنة الكامنة في ذواتنا وذوات مواطننا ومواطنتنا. مرة أخرى أقدم لكم جزيل الشكر، واسمحوا لي أن أقدم لكم الورقة التي كتبت لي في المكتب، ربما لمساعدتكم فيما يتعلق بإصدار إذا كان هناك إصدار. وأن أشكر الزميلين والصديقين العزيزين والحكيم على هذا اللقاء المتميز، وأن أقدم كذلك التهاني للأساتذة الذين يلحقون بالاختيار. الأساتذة طبعا الرجال والنساء بإنارة الطريق أمامنا وللمجتمع المدني على نضاله المستمر، لأنه طبعا نضال يحسن بلادنا ويحسن منتوجيتها فيما يتعلق بصنع المستقبل. شكرا لكم على انتباهكم، والسلام عليكم ورحمة الله.